شنو اكثر محافظة عراقية تحبين تزوريها؟ هلا اولا انا زيارة هون الي اسبوعين، وهي الزيارة الاولى لإلي للعراق بشكل عام. شرفتينا. الله يسلمك، شكرا. كل المحافظات العراقية جميلة صراحه، بس هلا انا صح لي شوف فقط بغداد، ولحد الان بالاحرى زرت بغداد وكربلاء. البصرة. بصرة، ليش؟ شط العرب. الله. والتمر والملوحة، البصرة حلوة، أحب البصرة يعني. من الوسط والجنوب هي البصرة. الله، هواي يقولون البصرة البصرة. ومن الوسط إلى الشمال السليمانية. اكيد بغداد. من وين انت؟ انا النجف. على راسي. سالم راسي. بغداد هي أكثر محافظة عراقية أحب أزورها. حلو، ليش؟ من وين انت؟ أنا من الموصل. كربلاء المقدسة. ليش؟ محبة لنا، يعني هي جنة. بغداد وكربلاء. والله أربيل محافظة حلوة، بيها الشلالات.